Hello, good morning. جيت حبيت نسلم عليكم، صباح عليكم. مازلت كي قمت، جيت نغسل وجهي، نحضر روحي معاكم شوية هكا، تكون عملية غسل الوجه. سمعني، وجهي نغسلو بالهيدا تاع فينوس. بصراحة بالصبار يقتل يقتل يقتل، غسول يخلي لك وجهك. ديما نستعمله قبل ما ننام، قبل ما نرقد، وفي النهار اول ما نقوم، باش يخلي لي وجهي souple نهار كامل، يقاوم حتى الميك اب. يعني هذا نحبه. المهم، جيت باش نحكي معاكم على حاجات، نعطيكم update على حياتي الايامات هذا، و en même temps نعمل لكم get ready with me بال products تاع ال brand اللي انا الوجه الاعلامي متاعها، فينوس ميك اب، اللي موجودة في الامارات، خليج، السعودية، وقريبا ان شاء الله في المغرب العربي، تونس، الجزائر، ليبيا، المغرب وغيره وغير غيره. المهم، هكا بالكدا بالكدا، شوفوا شوفوا، ينظف بطريقة رهيبة. وحبيت نسوي العدسات هذم اليوم بما اني انا اشتقت لبيلو ابني، الكلب الهاسكي اللي عندي، فحبيت شوي نطلع نشبه له هكا. تحاير علي عرق الأمومة. Bien sûr، عدساتي واللون الجميل هذا من عند انتظار مثل العادة، حبيت نجرب لها لون جديد. المهم يا جماعة، كملت غسلت وجهي. كنت تلاحظوا حوايجبي ولاو ديما واقفين، حتى نقوم من النوم نلقى حوايجبي واقفين من ال product اللي نستعمل فيه نتاع فينوس، نحكي لكم عليه من بعد وقت نوصلوا المرة. اما حتى بالماء حوايجبي ما يتحركوش، يعني كي نحب نحيهم نعملهم بال product، لكن انا نحاول ما نمسهمش برشا، ولكن ما يتحركوش. شوفوا قديش مفيكسين، ترقد، تقوم، تخرج، تدخل، ديما مفيكسين حوايجبك. هذه الحاجة اللي حبيتها في ال fixateur نتاع الحوايج، هكا يقعدوا مثبتين يوم كامل، يومين، 3، اسبوع، على قد ما تمسهمش. حتى تسوي shower وما تمسش حوايجك ما يتحركوش، يظلوا ثابتين يابسين. Okay، نبداو على بركة الله. مادام انا طالعة في النهار ما نحطش crème hydratante. كي نجي باش نستعمل هذا. هذا شنو هو؟ هذا واقي الشمس écran درجة 50. شوفوا، هذا هو، voilà. وقت اللي نحط هذا نستخدم هذا، ما نحطش ال crème hydratante، على خاطر هذا hydraté، يعمل كل شيء، معناها حتى فيه effet foundation. ريحته بنينه، يقتل هذا، يقتل يقتل يقتل. اهم حاجة في المنتوجات، من اهم الحاجات في المنتوجات. والبنات، بالله بالله، راهو ضروري جدا تحطوا واقي شمس، ضروري، لانه البشرة متاعكم ما تتحملش، يعني خلص بدكم تطلبوا، لازم واقي شمس. المهم، هذا ريحته بنينه، كيف نقول لكم، استعماله كثير لين وسهل. هذا هو، ودائما انا نحط هكا شوية في يدي هكا، على خاطر فيه درجه من البيوضيه، ممكن نحب كل شيء نفس اللون. Voilà، هكا فيه راهو crème hydratante، يعني hydrater البشرة متاعنا، مرطب فيه هكا. ونبدا في الميك اب نتاعي، voilà. ونبداو نحكيو على انا شنو نعمل في ايطاليا. نعرف اللي تابعوني في تيك توك راهم يقولوا: نورس، فاش قاعدة تعمل في ايطاليا؟ نورس، نورس، لازمك تكون في دبي في الوقت الحالي. نورس، عندك event. نورس، مستدعينك ال event ونستناو فيك في الاجواء نتاعك. Donc خليني نحكي لكم ونعمل ميك اب مع بعضنا. المهم، شفتوا بعد ما نحطوا ال contre soleil، خاطر فيه المرطب، فيه يعمل hydratation للوجه، يولي الميك اب نحطوه ناعم. نحطوه على نعومة تامة. المهم هذا كل شيء راح نستخدمه من فينوس اليوم، ونوريكم قديش الميك اب نتاعها واو، صدقوني اهم من براندات كثير عالمية يعني. المهم كنت ماشية لدبي، عزموني على حفل انا كنت رايحت له، يعني والله العظيم رايحت له مخصوصي مشان يعني لبي الدعوة، والأشخاص اللي استضافتني أعزاز على قلبي وهيك في البرنامج، وناس كبار معناتها وبهمتهم، فكنت رايحة مخصوصي على أساس رايحة. استنيت أمي وبابا يرجعوا لإيطاليا، خاطر أنا قاعدة بحذا خواتي وما كانوا مسافرين، donc استنيتهم يرجعوا. رجعوا، مشيت نقص البية متاعي، وعلى اساس مسافرة امبارح. ما راعني الا نكتشف انه ال passeport متاعي وافي. okay، هذه التعطيلة الاولى. والله حتى من الفستان تبعي وصيت عليه، يعني ما بعرف عم احكي عربي، يعني لغة بيضاء، لانه الناس اللي تبعني من الخليج يعني من الأردن وسوريا والعراق ومصر ولبنان ما عم تفهموا على لهجتي تونسية 100%، فحاول هيك شوي شوي. المهم فايش صارت تعطيلات، وحتى من الفستان وصيت عليه، اجاني من وصلني فستاني، فستان كثير واو، كان كثير واو، حبيت اني البسه، بس راح البسه في الايام القادمه. جاية الايفنتات وجاية الافراح والمسرات والعزومات. المهم هذه تعطيلة الاولى. okay، نسافر بال passeport الثاني. ال passeport الثاني قدمت فيزا، لازم نقدم فيزا، انه تعرفوا من تونس للامارات لازم فيزا. قدمت، رسلت على الفيزا، الفيزا تاخرت لي. الفيزا على الاساس 24 ساعه، والحفل بكره، يعني الحفل اليوم، امبارح يعني الحفل بكره اللي هو اليوم، يعني لازم تحضر لي الفيزا قبل 24 ساعه. فشو قالوا لي؟ قالوا لي انه في مشاكل، الفيزا ما تطلع الا بعد 48 ساعة اقل شيء. Okay، عملت محاولة، عملت اتصالات، حاولوا يعني يسرعوا لي في الفيزا وهيك، بما انه انا عندي event ورايحة مستعجلة وهيك. اتصلت على اصحابي، قلت لهم، خبرتهم يعني انا ما راح اكون موجوده، فقالوا لي تعالي يعني بعد الحفل، خلينا نشوفوك نتقابلوا، يعني نتلاقوا. فقلت انا جماعه، ربك يعطلك على حاجة اكثر من مره، خلص يعني ارضى بالواقع وارضى باللي صاير. خلص ربي مش مكتب لك السفرة هذه، ليش بدك تلزمها على حالك السفرة والله مو رايد لك؟ يمكن كنت راح تصير لي حاجه. زعلت امبارح، زعلت لانه كنت حابة اكون متواجدة في الحفل مع اصحابي وهيك. بعد قلت الحمد لله رب العالمين، يمكن كانت باش تصير لي حاجه، يمكن وربي انقذني منها، اعطاني الاشارة الاولى، الاشارة الثانيه. خلص نورس، كوني ذكيه. فهذا هو صراحة سبب اللي انا ما رحتش عليه. قالوا لي اصحابي اجا واقعد معانا ونتقابلوا بعد الحفل وكل شيء، ما حب في ولا هيك مشكل اللي انا بروح. بس انا من بعد يمكن اسبوعين 3 بعد راس السنة بالضبط انا رايحة الامارات وشغل، رايحة يعني رايحه، ويمكن حتى طول انه شغل، عندي شغل شغل، فهمتوا؟ فخلوني استمتع هون بحذا عيلتي في ايطاليا، ويمكن سافر انا وعيلتي لراس السنة يعني، وجاية وصحابي اللي موجودين نعرفهم، يعني التقينا قبل، والناس اللي كنت حابة نلتقي فيها ونتعرف عليها ان شاء الله في مناسبات اخرى، يعني راح نتواجد في اماكن اخرى، فهمتوا؟ ان شاء الله. هذا هو اللي صار. بالطبيعة ال makeup artist لا تواخذوني، انا مو makeup artist، يعني نسوي خلابيزة بلابيزة في وجهي، بس بعدين اطلع وزع قمر قمر قمر. به هذا ال liquid blush نتاع فينوس والخطة نتاعنا مثل العادة. جماعة التيك توك تعرفوا الخطة هذه، جماعة الانستغرام أول مرة نوريكم الخطة اللي أنا نعملها باش يعطيني effet filtre، معناتها كأنه أنا مسوية فلتر في الشارع. به. هذا liquide، نشد هذي، نضحك، نعمل هكا. ركزوا ركزي، لازم بال liquide مش عادي، okay؟ نعمل هكا، لازم يكون over، لازم يكون كثير خلص، يعني كأنك طالعة من ال shower هكا هيك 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 هيك. بعدين شو نجيب؟ نجيب هذا، نجيب ال highlighter، liquid highlighter بتاعهم، نسوي هيك نكتة لأنه حرفيا هذا قوي. نسوي هيك هيك هيك. ديما نعمله بيدي انا هذا على خاطر ما تروحش منه اللقة. شوفوا شوفوا، wow wow wow، اصلا بدون ولا شيء وبدون التعديل والتصليح. شوفوا شوفوا جمال الميك اب. المهم وبعدين شو نسوي مشان هذا كله ما يضل هيك فاقع؟ مو رايحين نسهر نحن يعني الصبح، وفي مين رايح شغل، في مين رايح دراسة وهيك، وحتى في المساء. نسوي هذا اللي اسمه compact filter، هذا هو ال powder اللي نسويها هيك. هذا ال powder ناخذه هيك. بعد شو نسوي؟ wow، الجمال، جمال ال highlighter وال liquid blush. wow، ما قدرت اتخطى، ما قدرت اتخطى، ما قدرت اتخطى. المهم هذا كله راح يروح، قلت لكم هذا هذه سوي هيك. شوفوا شوفوا السحر، سوي هيك كل شي يروح، كالخطوط كل شيء، واللون متاع ال highlighter وكل شيء يصير هيفت. سوي هيك، wow wow wow، هذا نحبه صراحة، هذا العمدة الكل على هذا. و bien sûr الأسعار مناسبة للجميع ومتناولة للجميع، يوصلوا لكم وين ما انتم، وين ما تشوفوا فيا، في اوروبا، في تونس، في الجزائر، في ليبيا، في العراق، في لندن، في اوروبا، وين ما تحبوا انتم، وين ما تحبوا انتم يوصلوا لكم المنتجات. وهذا لازم يكون عندكم، لازم يكون موجود عندكم صراحة، ما في ولا بنت. والآن مع المفاجأة الكبرى، هذا من الاثنين متاع الحواجب. أنا نستخدم دائما اللون هذا، نعمل بيه الفراغات متاع الحواجب، هذا اللي نحسه الأقرب لحواجبي. وهذا السحري الجيل اللي قلت لكم راهو يفيكسي بطريقة رهيبة مرهبة مخيفة. أكيد منشن لكم صفحات فينوس، عندهم اللي بسلطنة العمانية مختصة بسلطنة عمان، الصفحة هذه والصفحة هذه كل الخليج، وإن شاء الله قريبا جدا راح يسووا الصفحة تبع المغرب العربي. وبعدها أكيد نستخدم هذا ال blush، بعد هذاك اللي يعطينا ال effet filter، بعد ال highlighter هذا، بعد ما سوينا الفاقعين نسوي ال mat. شوفوا هذا اللي ضللناه يقعد، شوفوا wow صراحة منتوج أحسن من الثاني. okay هكا بعدين شو نسوي؟ okay بعد ما خلصنا الحواجب، الثلاث أرواج هذوما ألوان حلم كل بنت. شوفوا شوفوا nude، بس يشبهوا بعض، ما بعرف شو بالضبط راح اسوي. استنى. okay راح اسوي هذا 78، already مطلوب عندهم جدا جدا، هذا 78. خلص بسوي هذا. wow اللون natural تحسوه. راح اسوي خلطة، استنى راح اسوي خلطة عجيبة. هذاك وبعدين هذا الأغمق منه. شو رايكم في اللون؟ شرايكم في اللون؟ شرايكم؟ لون ولا اروع؟ nude يقتل يقتل. رقمه 78. هذا صحتي. حطيت اكيد شوية gloss باش يقعد هكا glowy. وهذا ال fixateur اللي انا نستخدمه، hop، باش يقعد لي اكيد يوم كامل الميك اب نتاعي ما يتحركش من مكانه، يوم كامل حرفيا ما يتحركش من مكانه. voilà، هذا هو. عملت حاجة هكا، ان شاء الله المرة الجاية نعملو ميك اب اقوى، ميك اب خير. ماسكارا، عامله رموش على اساس مسافره، ما نسوي برعاية فينوس. وحاجه اخرى اقوى من هذا الكل، العطر خيال، ريحه عود خفيفه، ريحه ورد، مسك، ريحة رهيبة رهيبة اللي أنا نموت عليها. شفتو قبل حتى ما نلبس حوايجي، بالبيجاما نقعد ندور في الدار ونفرش. تقتل تقتل، خيال خيال الخيال. المهم خلصنا ميك اب وفسرت لكم علاش انا مانيش متواجدة في دبي، but very soon راح تشوفوني في الامارات مع فينوس في افتتاح جديد. ما راح اقول لكم عليه وين بالضبط، بس stay tuned. قريبا جدا عنا سفرة، قريبا جدا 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 عنا سفرة. نوريكم جمال الميك اب بدون ولا فلتر ولا نقطة فلتر. شوفوا لي التفاصيل، wow. اخ يا الزيتونة، هبلتي بوباي. اخ، هذا هو. عينيك رصاص ابلا، جنوني عليك هبلة، ساعات تبان عاقلة، ساعات تبان زاطلة، جاية سنفورة بوبيا، زينك style تاع تركيا، عينيك انتيا قاضية، سكنتي عروقي جنية، سكران في الليل ما على بالي وين دايني هواك، مرسومة انتي my lady، انا اللي طاح في بلاك، الو الزيتونة مهبول عليك بوباي. انت ايه؟ مش كفاية عليك تجرحني؟ حرام عليك. طالعة لازمني نعمل فولارتي، قلت نعمل فولارتي معاكم. نعمل هكا، hop. معرفش صراحة كيفاش نعملها بالضبط. وانت ايه ماني؟ hop، خلصنا، هذا كله يدخل داخل. باردة الدنيا برا على فكرة، برد برد زايدة. voilà، الأظافر يعطلوا يعطلوا. bon، لبست ساعتي، لبست الخاتم هذا تبع هذا. voilà، نعملو هكا، hop hop. اليوم اخترت نعمل العطر هذا طبعا مستجرخ. hop هذا، voilà، ونطلع. عيني كرشة صابلة، جنوني عليك هابلة، ساعات تبان عاقلة، ساعات تبان زعتلة. voilà. باهي guys، خرجت، ما لبستش لوناتي على خاطر الامطار باش تصب، اما هكا هابطة انا وامي باش نختاروا cadeau لبابا على خاطر عيد ميلاده. باهي، نوريكم بالضبط شنو لابسه. استنى، ظلام شوية اما ميسالش. voilà، مش style نتاعي جملة، اما هكا نبدلو. جماعة، جيت ل Louis Vuitton نحب نشري بارفان. يا اخي شفت مشهد، قلت لازم ما نحرمش زوجي المستقبلي. ونوريه الحاجة هذه. عزيزي المشاهد، كان تحب تتزوج بنورس وتصير الزوج المستقبلي، لازم عندك فازة هكا في دارك، لازم عندك ال collection هذه نتاع السبيدريات نتاع Louis Vuitton، surtout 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 القطعة هذه اللي انا coup de foudre بالنسبة ليا. Voilà يا جماعة الانستغرام، c'est bon، خديت cadeau لبابا وفرحانة على الاخر، فرحانة على خاطر هذا اول cadeau بفلوسي لبابا، يعني مستانسة من مصروفي نحي من مصروفي وناخذ لبابا. Voilà، ان شاء الله ربي يفضله لي ويطول في عمره. Voilà، هذه هي كانت رحلتنا. Merci, merci beaucoup. توا باش ننزل بابا ال cadeau نتاعو. Let's go. هاي امي، اش قولك cadeau بابا؟ عجبك؟ الصحة. يعطيك انت الصحة. حتى انت في عيد ميلادك ما تغيرش، ما تغيرش، ما تغيرش. تو في عيد ميلادك نجيب لك حاجة ما خير. ما تغيرش، ما تغيرش. سول سول سول، يا روحي يا روحي، يا جمال يا جمال يا جمال. Bonjour, good morning. قمت الصباح بكري، عندي حاجات باش نعملهم. وشوفوا لي وجهي without filter، هكا تحسوها fresh وطازة. Have a nice day. عندي قضية باش نعملهم، donc لازمني نقوم بكري والدنيا برد برد، وكي تبدا الدنيا باردة ما تلقاوني كان هكا، راهو كلا عزوزة متلثمة en mode خارجة من الحمام. Voilà، have a nice day, I love you. شوفوا البرد، برد برد برد. جماعة، ريتولي إبرة السلمون بدات تعطي في المفعول متاعها. قالت لي أنا مدام لاجنف، دكتور يعيشك، هي سبب الجمال واللي تخلي الناس الكل تصور بدون فلتر. المهم قالت لي راهو يبدا يعطي لك ال résultat نتاعو après 2-3 semaines، donc بدا توا يعطي في. شوفوا شوفوا، واو، ركزوا لي على without filter. شوفوا شوفوا، واو، thank you, thank you. جميل جميل، برعاية دكتور لجنف. Show me ways to change myself.